يابا حلاوة جزر عراقية وبالبيت، تابعونا. حتى نسوي حلاوة جزر راح نحتاج طن جزر. راح نجيب القشارة ونقشره كلياته من كل الاتجاهات وما نخلي بيه أي شيء أسود. هسه ناخذ الجزر ونقص النهاية مالته، إذا ما قصيناها راح تنطي مرارة لحلاوة الجزر بالنهاية. حتى نعصر الجزر راح استعمل عصارة باناسونيك اللي دزوا لي إياها شركة الحافظ. أول شي راح نسوي لها أنبوكسينج. نفتح الصندوق، إيش راح يكون عندنا؟ أكيد كاتالوج. عندنا هذا الغطاء اللي ما أدري مال شنو. غطاء ثاني هنا طلع عندنا طاحونة نطحن بيها البهارات، وعندنا همين وياها دولكة قزاز، وهاي ما ادري شو يسموها ندفع بيها الفواكه والخضروات. دولكة ثانية بلاستيك اللي نقدر نخلي بيها هذا الغطاء، هاي نجمع بيها العصير. تمام. وهنا عندنا بطل الفيلم العصارة، شلونها بيها هاي الفيكة تتحرك يمنا يسرى. غسلناها، هسه راح نرجعها ونسد الاطراف مالتها، نتاكد انه هي سدت كلش زين. ندير هاي ما ادري شو اسمها ونخليها على الكاسه، ندوسها لي جوا حتى تنفتح. هسه راح نخلي الجزر ونشغلها ونعصر كل الجزر اللي عندنا. نجمع العصير واحد والالياف ونجمعها واحد. حتى العصير ما ينقط برا، بس ارفعها لهذه خلاص. بعد ما ينقط راح اقدر استعمل هسه العصير مالتي واستعمل هذه الالياف راح نسوي بيها حلاوة الجزر. اوكي، شوف الطريقة مالتها، طريقة شوية مختلفة وجديدة. اول شيء نجيب الدولكة ونسد الغطا مالتها. هاي ليش؟ حتى من نصب العصير ما ينزل وياه فوم، هاي تعزل الفوم عن العصير. اوكي. نجيب جدر خليه على النار، راح اخلي بيه تقريبا 3 اكواب شكر، وارجع اضيف فوقه كمية العصير الجزر ونخليهم يغلون الى ان يصيرون عندنا شيرة كلش ثخينة. راح ارشلهم ذرات صغيرة من الليمون دزي، هاي حتى ما تخليها عندنا الشكر ويصير عندنا كريستالز. حكي الانجليزي. خلوا عينكم عليها لان هاي اذا فارت راح يصير عندكم مسبح مال جزر وين على الطباخ، ولا تقولون شاهين ما قال لي. نجيب طاوة خليها على الطباخ، نخلي فوقها خاشوقة كبيرة سمن، ونخلي السمن يذوب تماما وشوية يحمى يصير حار. راح اخلي كل الياف الجزر اللي جمعتها الماكينة كلياتها وابدي احمس بيها على الخفيف الى ان يتغير لونها من البرتقالي الى الاصفر. لا تخافون، بعدين راح يرجع البرتقالي لونها بالنهاية، بس حمسوها كل زين. حاولوا تطلعون من عندها اكبر كمية من المي. اذا حسيتوا الدهن مالتكم شوية قليل سووا حفرة بالنص خلوا بيها الدهن يذوب، بعدين قلبوه ويا الجزر. صار عندنا جزر جاهز، راح نشيله ونخليه على صفحة. اجيب طاوة اكبر اخلي بيها العصير مال الجزر والشكر. ارجع اجيب العصارة، بس راح اسوي؟ راح اطحن بيها هيل. اخلي شوية هيل بالطاحونة اخليها على الماكينة واشغلها الى ان ينطحن عندي الهيل يصير كلش ناعم. نخلي خاشوقتين هيل كبار فوق الجزر ونخلطهم كلش زين بحيث توزع وما يصير عندنا مكانات بيها هيل ومكانات ما بيها هيل. هنا بقيت شوية من عصير جزر، ايش راح اسوي؟ راح اخلي فوقها 5 خواشيق نشا كبيرة مهمة. هاي حتى شنو حلاوة الجزر مالتنا ما تصير كلش حلوة وتحافظ على قوام حلو ومرتب. نبدي نخلط النشا ويا العصير بحيث شنو يذوب كلياته. بالبداية راح يكون شوية صعب، بس بعدين راح يصير عندنا هالقوام هذا المناسب. راح نصبه وين؟ فوق خليط الشكر وعصير الجزر اللي سويناه قبل شوية، ونبدي نحرك بيه الى ان يدخل عندنا الصوص. وراها راح نرجع كل الجزر اللي حمسناه بالطاوة الثانية ونخليه فوق هذا الصوص ونبدي نخلط. تقريبا راح ياخذ من عندنا 10 دقائق خلط الى ان يصير عندنا حلاوة الجزر كاملة. خلي نذوقها نشيك الهيل مالتها، الشكر مالتها، الدهن مالتها. يا جماعة شنو هاي؟ فد شي رهيب بحياتي ما ضايق هيك حلاوة الجزر. ها ايش بيكم فرحتوا؟ ابتسامتكم صارت تحطوا لها على كيفكم. بعد ما خلصنا راح نبقى نخلط بيها الى ان يصير عندنا عجينة مال جزر. شلون صارت؟ حتى لونها تغير وصارت مثل عجينة متماسكة. راح اخلي فتحة بالنص واخلي بيها اخر خاشوقة دهن، هذه حتى نحمسها يطلع طعمها يخبل. واخر لحظة اخلي لها رشة صغيرة هيل. هذه خلصنا طفيناها من النار نحركها، هاي بس تنطي نكهة بسيطة هيك بالنهاية كيك. حتى نبدي بالتشكيل راح اجيب عندي هاي قوالب هيك صغار، راح اخلي بيهم جوزاية بكل دائرة جوزاية. راح ناخذ شوية من الحلاوة ونخليها داخل الطوبة هذه ونبدي ندوسها كلش زين، ما نخلي بيها اي فقاعات من الهواء، ونستمر نسوي كلياتهم. ما عندكم هاي القوالب جدا عادي، كاسة عادية، بس شنو لازم اخلي بيها هذا النايلون واتأكد انه يصير على كل الحواف. وراح ترسى حلاوة وابدي ادوسها كلش زين واعدل الوجه مالتها وبس. اخليها الى ان تبرد تماما، ما العب بيها. جيب الصحن خليه على الميز. هسه راح نقلبهم ذولا قلبة واحدة على الصحن. كدوهم بسم الله. شوي نعدلهم. هسه شو راح نسوي؟ شوية شوية نرفع ولا حلاوة جزر. يابا
هاي حلاوة الجزر كملناها. هسه عندنا شنو؟ فقرة أسئلة متوقعة. أول سؤال وأهم شيء، نشا لو طحين؟ طبعا ماكو مشكلة، اثنينهم يشتغلون، بس أنا أحب النشا يخليها تكون شوية شفافة وقوامها شوية أطرى. رهيبة. لازم تجربوها. والسؤال الثاني، شاهين من وين اشتريت الجوسر اللي عصرت بيها الجزر؟ هذه دزولي اياها شركة الحافظ، الوكيل الرسمي شركة باناسونيك للأجهزة المنزلية بالعراق. راح احط لكم الرابط مالتهم تحت هذا الديسكربشن بالفيديو، تقدرون تشوفون كل المنتجات مالتهم، وراح احط لكم جميع مواقع التواصل الاجتماعي مالتهم، هم تقدرون تتواصلون وياهم وراح يجاوبونكم 100%. السؤال الثالث، شاهين ما عندنا احنا هذا القالب، شلون نسوي هذا الشكل، او اذا ما عندنا شلون نغير الشكل مالتها؟ هاي سويناها بالكاسة، خلينا نايلون، شوفوا شلون طلعت، هم حلوة ومرتبة، كلش عادي. شكرا عندي للمتابعة ورمضانكم مبارك، وان شاء الله يتقبل صيامكم في مال الله. خبل.